وأن يعينه مع عصره وأن يعينه بالصالحين من عباده على محمول هذه المسؤولية. صلى الله تعالى أن يبارك في ولي عهده الأمير الجليل مولاي الحسن. صلى الله سبحانه وتعالى أن يشد عضده وأن يشد أزره بسنوه مولاي رشيد. سأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في بصرته العلوية الشريفة. سأل الله عز وجل أن يبارك في هذا البلد وفي جميع المسؤولين في هذا البلد حتى يحقق لهذا الشعب المبارك ما يسبق به من خير وازدهار وطمأنينة. سأل الله تعالى أن يديم نعمة الأمن والأمان على هذا البلد وأن يجعله بلد الرخاء وبلد السخاء وبلد الأمن وبلد الاستقرار وأن يكون إن شاء الله تعالى نموذجا يقتدى للعالمين. نسأل الله تعالى أن يبارك في الجميع في أبناء هذا البلد رجالا ونساء مواطنين ومسؤولين. نسأل الله تعالى أن يبارك في الجميع وأن يرحم الجميع بالجميع. نسأل الله تعالى أن يبارك في كل حركات المسلمين في هذا البلد وفي جميعهم. نسأل الله تعالى أن يجمع شمل المسلمين وأن يوحد صفوفهم إنه على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.